شكون كيتخيل اننا نوصلوا للنهائي، نهائي كاس العالم لاقل من 20 سنه؟ انكسان والنهائي مشاهدينا الكرام، هكذا نعم كانت النهاية سعيدة، الحلم أصبح حقيقة. كتبوا التاريخ، كتبوا التاريخ، مبروك. يا الله يا رب، يا الله يا رب. المنتخب الوطني المغربي كيتأهل للنهائي لأول مرة في التاريخ ديالنا وعربيا. المغرب حاضر بقوة في هذا المونديال، نعم الحلم أصبح حقيقة. حنا هما المغاربة، حنا اللي قادين عليها، حيدنا العقدة ديال فرنسا الإخوان، هذه هي أهم حاجة. خليني من النهائي، حيدنا العقدة ديالهم كيفاش قصونا في مونديال 2022 وقصونا في النصف النهائي. الحمد لله هاد الوليدات هادو كيجيبوا لينا الانتقام ديالنا منهم، كنخرجوهم وكنذوقوهم من نفس الكاس اللي ذوقونا. الحمد لله. الحمد لله الدراري سيروا الماتش. المدرب وهبي ما شاء الله تبارك على هذا المدرب هذا كيفاش كيخدم التكتيك ديالو، كيفاش كيسير المجريات ديال المباراة، كيفاش اننا سجلنا في المباراة في الشوط الاول وللاسف جابوا التعادل في الشوط الثاني ومشى لينا حارس تصاب بن شاوش، كنتمناو ليه ان شاء الله الشفاء العاجل. كان الحلم ديالو انه يوصل النهائي والحمد لله تحقق الحلم بفضل حارس اخر اللي هو المصباحي اللي دخلو المدرب في اخر دقيقة من الشوط الاضافي الثاني الاخوان، وكان جايب معاه القرعة ديالو اللي فيها فين كيضربوا اللاعبين ديال فرنسا ضربات الجزاء. ما شاء الله تبارك الله كيفاش سيرنا المباراة بالعقليه ديالنا بالتسيير ديالنا. الحمد لله هادشي ما كناش غنوصلوا ليه ولكن وصلنا ليه حيتاش خدمنا على الكره في البلاد ديالنا، خدمنا عليها من الانجاز اللي درنا في قطر. جميع الفئات السنية كيخدموا، ولات عندنا عقلية اللي زوينة بزاف على الكره باش انك تربح اسبانيا. شوف هاد المنتخبات اللي غنقول لك كاملين كيتعتبروا من بين الاقوى في العالم، شوف اقوى المدارس في العالم كرويا، اقوى المدارس. فانك باش تربح اسبانيا والبرتغال وفرنسا وامريكا خصك تكون سميتك المغرب، خصك تكون مغربي. الحمد لله دابا نركزوا على النهائي، النهائي اللي غيكون صعيب بزاف. كنتمناو لهاد الدراري التوفيق، خصنا نوقفوا معاهم الدراري البنات، نوقفوا مع هاد الدراري هادو، نشجعوهم ونفرحوهم، يعرفوا بلي حنا معاهم، يجيبوا لينا الكاس. تخيل معايا يجيبوا لينا الكاس للمغرب، شكون غيسكت الاعداء ديالنا؟ راه بزاف الاخوان. تجيب كاس العالم لبلادك وتدخل كاس العالم 2026 بالمنتخب الاول وتنافس عليه حتى هو، خصك تكون مغربي، خصك تكون مغربي. بالتوفيق ليهم ان شاء الله، كنتمناو ليهم التوفيق. بقات لهم 90 دقيقة وغيهزوا الكاس، فبالتوفيق، فنتمنى لهم التوفيق. وخليوني الاراء ديالكم حول هذه المجموعة، واش كنتو كتوقعوا هذا الانجاز هذا؟ حنا كنا في مجموعة الموت، واش كنتو كتوقعوا هذا الشيء هذا؟ خليوني الراي ديالكم وفرحوا بالدراري وشجعوهم، راه يستاهلوا معاهم حيتاش يلاه في بداية المسار ديالهم، نفرحوهم. الا جابوا هذا الكاس راه ما شاء الله تبارك الله. انتهى الكلام.